المهم الشباب، اليوم غندير لكم الدراري استعراض الحساب ديالنا من بعد الدراري ما دوزنا الدراري المدة ديال شهر وحنا كنلعبو وكنشوبيو وكنخسرو الدراري فيه الفلوس، وخسرنا بزاف الحاجات الدراري، وحق الله خسرت فيه الفلوس. اول حاجة خوتي غادي نبداو بها هي ال compte الدراري. ال compte الدراري مازال مبتدئ، يعني ماشي شي حاجة، ولكن يلاه كيبادي. اول حاجة الشباب، هو عندنا في ال level 30 الدراري، وال favorite عندنا هاد الطوموبيل. المهم داكشي غادي نوريه لكم، وعندنا الاكا وهاد اللبسه. ثاني حاجة الدراري، skills باقي ما متطورتهمش بزاف، ولكن جامع 21 دراري. نقدر نشوبي الشباب ونقدر ناخذ هادي ديال 300 يعطوك 60، نقدر ناخذ الشباب. ثاني حاجة عندنا هادو اللي ديال level، وهادو شحال واخد من حاجه. المهم هادو هما اللي كاين. باقي الدراري ناقصني هادشي، باقي ناقصني بزاف. ثاني حاجة خوتي غادي نبداو بها هي انه ندخلوا ال inventory. inventory كنبداو الدراري باش ما نحرقوش، غنبداو باللباسي. المهم الشباب، هذه باينة كلشي خداها في l'XPass. هاد المضادر خدينو في ال task، هادي شريتها الدراري. وهاد الشورت هذا زوين الدراري، عجبني. وعندنا الدراري هاد السروال اللي زوين تا هو، كنلبسو الدراري مع هاد اللبسه بالمضادر. وعندنا الدراري هاد السبرديله وهاد الفوسيط ما هادشي. المهم هادو الدراري كاين كيتباعوا في المتجر، وحتى هادو الدراري خديتهم بال diamond. عندك الدراري هادو وهادو، هادو بجوجهم خديتهم بال diamond. والدراري هادي خديتها في ال task، وهادي في ال task، وهادي حتى هي في ال task. وهذه الدراري خديتها على حسب انت شحال كتشوبي. تشوبي خداوني هاد اللبسه، راه اي واحد تقريبا كتلقى عنده هاد اللبسه. وهادو الدراري هاد اللباسه راه عادية ماشي شي حاجة زائد. حاجة اخرى خديت هادي الدراري حتى هي في ديال ال shop، كانت عندي ديال الدريه وبعتها الدراري وخديت هادي. وهادو تا هما كيعطيوه لك. وهاد اللبسه هادي اللي كانت كعزيزه عليا الدراري الصراحة من غير اللبسه الاخرى. وهاد هادشي الدراري راه عادي كيعطيوه لاي واحد، اي واحد الدراري. وهادو الدراري شريتهم، هادي كيعطيوها لك في free في الاعلانات. وهادو الدراري ما علينا، هادشي كامل راه كيكون عندكم. وخديت هادي الدراري في داك ال event ديال الطوموبيلات، خديت هادي وخديت هادي الدراري بجوجهم خديتهم هما. وهادو الدراري وهاد المضادر هادو اللي عاديين جدا جدا. المهم غندوزو للاسلحه. اسلحة الدراري باقي يعني اسلحة اللي واعرة كالبدايه. اول حاجة خدينا الدراري هاد السلاح هذا اللي ناضي، mini shotgun الصغيرة اللي كضرب جوج دقات كطيح. وهاد الاكا الدراري اللي واعر ديال بصح. وهادو الدراري هادو هما اللي زادو عندنا في هاد ال compte، هاد الثلاثة. وهادي déjà كانت عندنا الدراري. وهادو الدراري عندنا هاد الاوائم تاي خديناها، وهادو العاديين كيكونوا عند اي واحد. ثاني حاجة خوتي باش ما نحرقوش غادي ندوزو الدراري نيشان للسيارات. السيارات اخوتي خديت هادي كيف ما شفتوها في حرق الاحداث، خديت هادي وخديت هادي. المهم الدراري هادو هما السيارات الجداد، خديت هادي وهادي وال G-Class اخوتي، وهادي اللي كدير ب400,000. وخديت هادي الدراري خديتها بال shop، يعني خديتها بال shop. وهاد السيارة النينجا خوتي حتى هي الدراري اللي واعرة، خديتها بجوج ديال المليونة، مليون الدراري وشي حاجة. وهادي كيعطيوها لك في ال task الدراري وفي الباطا. وهادي الدراري كيعطيوها لاي واحد، يعني يمكن لك تشريها. وهاد الطوموبيلات اللي عاديين جدا جدا. المهم الطوموبيلات اللي واعرين الدراري، بقينا غادي نزيدو بزاف حاجات. المهم غندوزو الدراري الرقصات. هادي الدراري خديتها 120، 120 golda ولا 180. كاين انا الدراري في event وخديت هادو الدراري، راه باقا عندي 188 golda. المهم زائد حاجة اخرى الدراري، بالنسبة باش نوريكم الدراري شنو عندنا اخر، ندخلوا لل house الدراري نتسباوناو بلاتي، ندخلوا لل house الدراري نوريكم كلشي. المهم الشباب، هاد الدار خدينا الدراري حتى هي خدينا ب203 ديال ال diamond، راه واعر الدراري. خديتها على الفيديوهات وعلى الكانغ الدراري شوبيت، وباقي لهاد ال office خسرت فلوس الدراري diamond صحيح وما خديتوش. باش تعرفوا الدراري انني انسان ليس عقلاني، خسرت الدراري شي 500 diamond وما خديتش الدراري ال office. ماشي مشكل الدراري، يعني ماشي شي حاجة. وهاد الدار الدراري هادي راه كلشي عارفها. وهاد البلاصة الدراري هنا كاين عندنا الدراري بلاصة ديال تما ديال les hacks. وعندنا الدراري هادي ديال la salle ديالي كنتريني فيها الدراري. oui لا لا لا، انا نويدي شوية الدراري. المهم عندنا تاني حاجة خوتي، بيت النعاس الدراري هذا كنرتاحو هنايا. المهم هنا كنبدلو اللباسي ديالنا راه كلشي عارفها. وصافي هادشي اللي كاين الدراري. غندخلو للكراج ونوريكم. المهم اخوتي، هما الطوموبيلات بداو يبانو عندنا الدراري، G-Class المعروفه، حبيبه الملايين، الجولف، النينجا، الطوموبيل ما عرفتش شنو سميتها الدراري، هادي حتى هي ما عقلتش على سميتها. وهادو الدراري، وتزادت معنا الطوموبيله حبيبه الملايين والبورشه الدراري. زائد حاجة اخرى هنا الدراري، 50 دياموندا. ان شاء الله غادي نشري هادشي كامل، غادي يتقام عليا بشي، قول هكاك الدراري، شي 200 دياموندا، 200 دياموندا، 200 دياموندا. المهم الشباب، بغينا نقول لكم واحد الهضره، نمشيو نريحو نقول لكم واحد الهضره. المهم اخوتي، بغينا نعنو اي واحد بغى يدخل معنا ال gang مرحبا به. فما عليك اخويا الا غادي تجي غتشي ال gang، غنوريكم ال gang. راه باقي غادي نورو انا والدري كاع ال member اللي داخل معنا. ها هي الدري غادي شي حاجه، اي واحد بغى يدخل مرحبا. المهم اخوتي، غادي نهضروا على واحد الموضوع ديال GTA. درنا لكم فيديو ديال العودة الدراري الى GTA وبزاف الحاجات، ولكن اخوتي باش نهضروا logique اننا غادي الدراري نكملوا فيهم بجوج. ان شاء الله ندخلوا الشراكة ديال فليكس سيتي، علاش لا. فقط الدراري ان خصو يكون les vues بزاف طالعين. حنا الدراري دابا يلا كيراجع من الاعتزال وباقي عارف انا الدراري فهمت وباقي وما كنتش الدراري غبرت واحد 12 يوم، حطيت لكم حتى فيديو سموحات. كي دابا غنرجعو بعوده قوية الدراري. هاد الفيديو الدراري، من هاد الفيديو غدوز يومين غنحط لكم فيديو الدراري. المهم اي واحد الدراري بغى يدخل معنا الكانغ مرحبا به. المهم الدراري، هذا ما كان عندنا في هذا الفيديو. نسيت ما قلت لكمش الدراري، غادي تكون مسابقة ان شاء الله على مليون. اللي بغى يدخل معنا مرحبا به، يشارك في المسابقه. فما عليك الا دوز عندي الدراري الواتساب، نخلي لكم النمرة ديالي في commentaire. اللي بغى يدوز مرحبا به، اللي بغى يشارك مرحبا به، و peace.